ولو اتكلمنا عن الشهر الثامن فلازم تكوني عارفه كويس جدا انك خلاص في الوقت ده لازم تكوني جاهزه كويس جدا بكل استعدادات الولاده. ولو بقى استبعدنا شنطه البيبي والهدوم اللي انت اكيد جهزتيها اول ما عرفتي نوع الجنين، مهم بالنسبه لنا لو انت حاله حمل عاديه ما فيش فيها مشاكل انك تكوني جاهزه بالتحاليل اللي دكتورك هيطلبها منك يوم الولاده، واللي اهمهم انيميا وسيوله وسكر. ولو انت في الشهر الثامن وقتها دكتورك هيعرفك حاجه مهمه قوي اول ما تروحي له العياده، واللي بيبدا معانا من نهايه الاسبوع ال31 لحد الاسبوع ال36. هتبداي تاخدي حقنه الرئه علشان الجنين يبقى مستعد في اي وقت لو حصل طلق مبكر او اي انفجار في جيب الميه. في الوقت ده بالذات بتبداي تحسي بزياده ملحوظه في وزن جسمك وكمان في زياده حجم البطن، وده لان وزن البيبي ممكن يوصل معانا في المرحله دي ل 2800 جرام، وده اللي بيخليكي تحسي بمشاكل كتيره جدا بتظهر معاكي بالذات في الشهر الثامن. اهمها طبعا واللي بيبقى منه شكاوى متكرره جدا اللي هي الحموضه وارتجاع المريء، وده لان بيبقى فيه ضغط جامد جدا من الرحم على الامعاء وكل اعضاء الجهاز الهضمي. ولو اتكلمنا بقى عن النهجان وكمان ضيق التنفس فده برضو لان الرحم بيضغط على الحجاب الحاجز. واحب ابشرك بحاجه حلوه جدا انك مع نهايه الشهر الثامن كل الاعراض دي هتخف، وده طبعا بيختلف من واحده للتانيه حسب نزول الراس في الحوض. ووقتها تبدا معانا شكوى جديده خالص وهي انك بتروحي الحمام كتير جدا، وده برضو بسبب ضغط الرحم على المثانه. ومن الحاجات اللي ممكن تضايقك قوي مع زياده حجم البطن ظهور حاجه اسمها ستريتش مارك اللي اوقات كتير جدا بتكون مصحوبه بحكه خفيفه، وعلشان تتجنبي حاجه زي كده لازم تبداي تشربي ميه كتير جدا، وحاولي انك دايما تكوني لابسه هدوم واسعه ومريحه. حاولي تتابعي كويس جدا اي تغير ممكن يحصل، وبالذات لو وجع مسمع في الظهر واسفل البطن، علشان لو انت عامله قيصريه قبل كده ممكن يبقى فيه شويه تمدد بسيط في الجرح، وده برضو بيختلف خطورته من حاله للتانيه واللي بيقدر يحددها بالظبط الدكتور اللي انت متابعه معاه. وما تنسيش خالص انك لازم تراقبي حركه البيبي كويس جدا وتهتمي بالفيتامينات بتاعتك، وحاولي تجهزي نفسك كويس جدا للرضاعه.